السلام عليكم متابعينا الأكارم. سنروي لكم اليوم قصة 5 أغاني يمنية، كل أغنية منهن أحلى من الأخرى. من هذه الأغاني أغنية خالدة كتبت ولحنت بطلب من رئيس الجمهورية، كتبها شاعرها داخل طائرة هيليكوبتر. فهيا بنا. تخيلوا أن واحدة من أجمل الأغاني اليمنية بدأت كلحن أنتج في أغنية لمحاربة القات، ثم تحولت لاحقا إلى واحدة من أكثر الأغاني العاطفية شجنا في الذاكرة الغنائية اليمنية. والقصة بدأت في منتصف السبعينات، وتحديدا في بداية حكم الرئيس إبراهيم الحمدي رحمه الله. كانت هناك حملة رسمية لمحاربة القات، ويقال أن وزارة الإعلام حينها أعطت الفنان علي الآنسي رحمه الله نصا غنائيا يبدأ تقريبا بآح يا قلبي قتلني القات آح، وقام الآنسي بتلحينها وغنائها. طبعا الحملة يومها لم يكتب لها النجاح، فقد كان القات على ما يبدو أقوى من الحملة ومن الأغنية. بعد مرور فترة قصيرة وقعت في يد الفنان علي الآنسي قصيدة قديمة عمرها إلى الآن أكثر من 400 عام للشاعر محمد عبد الله الكوكباني المتوفي سنة 1601، وهي قصيدة ما لأجفاني جفت طيب الوسم. قصيدة سبق أن لحنها وغناها من قبله الشيخ أحمد عوض الجراش بلحن مختلف تماما. أخذها الآنسي وانتقى منها الكثير من أبياتها، وأسقط عليها لحنه السابق وغناها بصوته العذب لتصبح لاحقا واحدة من روائع الغناء اليمني الشجي، وواحدة من أكثر الأغاني اليمنية صدقا وجمالا. قيل أن الفنان سعيد عبد النعيم صديق الشاعر والملحن حسين أبو بكر المحضار رحمهم الله جميعا سجن بعد الثورة في قضية ما، فتوسط له الشاعر المحضار ليخرجه من السجن، إذ ذهب عند مسؤول المديرية، لكن المسؤول لم يحترم المحضار ولم يحترم مكانته ووزنه، وتعالى عليه بغرور. فغضب المحضار وذهب إلى مركز المحافظة بالمكلا، فرحبوا به هناك أجمل الترحاب، وأحضر معه ورقة الإفراج، فأفرجوا عن صديقه رغما عنهم. فقال هذه القصيدة: على عينك وعين الحاسد الواشي معاك، أيوة على عينك، أيوة على عينك، أيوة على عينك، أيوة على عينك. أنا ما زلت من فوق الثريا والسماء، ما أعرفك وينك، وين ما أعرفك وينك، ما أعرفك وينك، ما أعرفك وينك. عجب مالي أراك تعادينا بلا حجة، وتظهر لي عداك بإيش لي جاك، ولي ما عز نفسه في الهوى سيبه، ولا تسقيه من ماء، لا تسقيه من ماء، لا تسقيه من ماء، لا تسقيه من ماء. البعض يتساءل عن قصة أغنية عند ابن عباس للفنان الراحل علي بن علي الآنسي. في الحقيقة الأغنية كتبت ولحنت في تعز ما بين عامي 56 و57 ميلادية، وقصتها أن الفنان الكبير علي الآنسي والشاعر المخضرم علي بن علي صبرة رحمهم الله جميعا كانا يجتمعان في تعز في بيت محمد ابن عباس، وابن عباس هذا كان من محبي الفن وصديق للشاعر صبرة والفنان الآنسي. وفي أثناء المقيل كتب صبرة كلمات هذه الأغنية يثني فيها على ابن عباس الذي استضافهما وأكرمهما، وبعد أن أكمل كتابة القصيدة ألقاها على مسامع الحاضرين، والتقطها الآنسي وقام بتلحينها على الفور، ومن ثم غنائها في نفس المقيل.
حكاية أخرى لأغنية أو أنشودة خالدة رواها لنا الأستاذ مصطفى راجع في مقال له، وهي أنشودة شن المطر أسحابه للفنان الكبير والقدير أيوب طارش عبسي أمده الله بالصحة والعافية. يقول مصطفى راجح: هذه الأنشودة كنت أظنها جاءت بطلب من الرئيس إبراهيم الحمدي، غير أن الفنان أيوب طارش صحح المعلومة في جلسة جمعتني به، إذ قال أيوب أن الرئيس أحمد الغشمي اتصل به، وكذلك بالشاعر عثمان أبو ماهر، وطلب منهما أنشودة يغنيها أيوب في حفل سيقام بمناسبة موسم التشجير في مأرب. وأضاف الأستاذ مصطفى راجح قائلا: أراد الغشمي أن يقول أنه متمسك بأسلوب الحمدي واهتماماته التي منها تشجير. كتب عثمان أبو ماهر القصيدة في الهليكوبتر التي أقلته مع الفنان أيوب طارش والرئيس الغشمي إلى مأرب، ونزل أيوب من الطائرة ليتفرغ بقية اليوم لتلحينها. وفي اليوم التالي كان صوته يصدح بواحدة من أجمل الأناشيد التي تتغنى بالسد والحقول وأرض الجنتين، وتفوح من كلماتها ونغماتها روح اليمن. يقول أيوب: توقفت قبل نهاية الأغنية ولم أستطع أن أكملها، كدت أن أختنق. طبعا كان الانقباض بعد اغتيال الرئيس الحمدي مناخا عاما وشائعا حينها.